السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات، اليوم غادي نوريكم هاد الصابلي، الشكيله ديال الصابلي كيجي زوين رقيق ومخدوم على حقو طريقو. شوفوا شحال رقيق بواحد الحشوات او التعليكات كيجيو زوينين ومذاقات مختلفة، هما بعجينه وحده وكل شكيل عنده مذاق ديالو. خليكم مع المقادير الطريقة ديال التحضير. دغيا كيوجدوا وكيجي زوين. هنا البنات عندي واحد جوج كيسان ديال السنيده، شديتهم وطحنتهم باش كنبغي نخدم بالسنيده رقيقه، ما تخدموش بديك السنيده الغليظة. انا كنشدهم وكنطحنهم. والا بغيتي تخدمي نص كاس سنيده وكاس سكر glacé، جوج بيضات، معلقه ديال ال vanille ولا pâte à sablé، و نص كاس ديال الزيت، و250 غرام ديال الزبدة. الا بغيتي ديري الحيوانية راه تديريها، ولا بغيتي ديري هاد الزبدة ديال البواطه تخدمي بها راه تخدمي بها. المهم الا كانت عندك طلبية راه كتزيدي في الثمن الا كنتي غادي تخدمي بالزبده ديال العبار. وهاد المعلقة ديال الكليكوز حتى هي غادي.